السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نديكم معايا لكازيو، غادي نشارك معكم واحد الجولة صغيرة. بما ان ديتكم داك النهار وريتكم كيفاش كناخذ اي منتوج بغيت ب0 درهم، هنايا غادي نضرب معكم واحد الدويره. واهم حاجة انكم تبقاو تركزوا على ديك البلاكه الصفراء، راه الصراحة دائما تيكون تخفيضات في المنتوجات، الصراحة كتكون منتوجات مهمه. هنايا غادي ننصحكم بزاف ديال المنتوجات، بحال دابا هاد البورغر ديال يعني القمح الكامل، الصراحة بديل لهذاك ديال الدقيق الابيض، كيبقى هذاك زوين، تيبقى ب 13 درهم اولا 12 اونص. المهم كذلك هاد البلاكه اللي مهمة صفراء اللي تنقول لكم دائما ركزوا عليها. هنايا كاين هاد الحليب المركز داير تقريبا 14 درهم، بعد مرات تيردوه حتى ل 13، بعد مرات حتى ل 10. الصراحة ملي كنلقى تخفيضات هكا ضروري ما كناخذ شي حاجة بحال مثلا هذاك الشيء اللي كنحتاج 100%. هنايا الصراحة منتوجات كتبقى مقارنة مع المتاجر الكبرى او مول الحانوت كتبقى مناسبه، وكتلقى واحد المنتوجات الصراحة اللي ما كتلقاوهاش بلايص اخرين. وهنايا تقريبا كل يوم خميس كيكونوا واحد العروض بحال المواعن، بحال تخفيضات، بحال منتوجات جداد، يعني واخا تمشي ما غاديش تلقايهم حتى لهذاك النهار اللي كيكونوا هما حاطينهم في واحد الورقة عندهم، هي واحد الكتالوج. المهم هنايا باش نحصلوا على هذوك النقط، كما شفتوني انني دخلت وخديت الكنافه ديالي ب0 درهم. فعلا راه ماشي كذوب، هي الطريقة بسيطه، انك تدخل كتقدى المنتوجات اللي كتبغي، كيكون بعض المرات فيهم تخفيضات، واحد المنتوجات اللي انت كتحتاجهم، هذاك المنتوج كيكون بعض المرات فيه 1 درهم اللي هي واحد النقطه، هذاك الدرهم كتولي نقطة على نقطة على نقطة حتى تتجمع واحد المجموعة ديال النقاط اللي هما ساويين يعني واحد المبلغ. ديك الساعات شحال ما تقديتي، شحال ما وصلتي انك شي نهار ما عندكش الصرف، خرجتي على غفلة او لا ما عندكش لي ظروف ولا هذا، راه كتقصد كازيون كتاخد داكشي اللي بغيتي بهذيك les points اللي عندك. يعني راه ماشي كذوب، كتقدى اللي بغيتي، ماشي يعني تاخد داك المنتوج اللي فيه تخفيض يعني صافي، لا، تاخد مثلا اي حاجة بهذاك المجموعة ديال هذاك النقط. داكشي اللي كان عندي، انا كنت محتاجه واحد المنتوج وفعلا دخلت ما هزه معايا لا ريال لا 2 ريال، خديت اللي بغيت، مشيت la caisse، شافوا هذاك ال compte ديالي اللي مسجله معاهم فيه وقالوا لي ها الثمن، ها باش تاخذ. يعني انا راه بقى لي واحد الصرف مازال عندهم، يعني راه باقا كنسالهم. المهم خليه تيتجمع المرة اخرى. هنايا غادي تمشيو لكازيون مثلا، من تقداو ما تنساوش قولوا لهم سجلونا، كتعطيوهم رقم الهاتف، كيجيكم واحد الكود، هذاك الكود كتعطيوه ليهم، صافي كتوليو مسجلين. فما كتقداو كيطلبوا لك هما رقم الهاتف ديالك و يعني صافي كيشوفوا ال compte، لا بغيتي تيقولوا لك خذ شنو ما بغيتي اولا خليه تيتجمع. الصراحة هي كان تبقى ليا هكاك، ملي كتجمع كتجي حسن، الصراحة كتنفع. يعني هذه طريقه بسيطه. على حساب رقم الهاتف، كاين اللي ما يقدرش يعطي رقم الهاتف، يقدر يشوف شي نمره ولا هذا وتكون عنده غير باش تعطيه داك الكود. عاوتاني ملي كتاخد المنتوج راه كيطلع لك واحد الكود وكتعطيه ليه باش كيتاكد من الرقم الهاتف ديالك وانك راه كتقديتي بهذاك النقاط ديالك. يعني فما تمشيو لكازيون وتقداو قولوا لهم حنا راه بغينا نتسجلوا، راه ما مسجلينش. كاينين الناس بزاف كيتقداو، كنكون في la caisse وهذا تنسمعهم تيقولوا له كيفاش هاد النقاط وهذا. كاين الناس اللي كياخذوا منتوجات gratuits كيقول لهم راه خصكم تسجلوا. donc هذه راه باينة في كازيونات كاملين، يعني راه هما اصلا تيقولوها لك هما، يعني غير كاين بعض المرات كتكون يعني la caisse عامرة ولا هذا يعني كينساو، اما هما راه كيقولوها لكم دائما، فما كتقدى تيقول لك واش عندك مسجل معانا. وهنايا غادي نوريكم بعض المنتوجات الصراحة اللي انا كناخذهم بعض المرات هكا ولا كيكونوا عندي، يعني كناخذهم وتيبقاو عندي، كنستعملهم دائما وكنعاود مثلا ملي كيتقاداو كناخذهم. هنا كاين واحد المنتوجات الصراحة حتى الثمن ديالهم ما كاينش في الحانوت، هنا كيكونوا ناقصين. كاين عندك هاد البلاصة هادي. ركزوا على هاد البلاصة هادي، وهذاك البلاكه الصفراء راه تيكون يعني الثمن ناقص. ديما ركزوا على ديك الصفراء، راه كيكونوا يعني مغيرين الثمن فداك المدة اللي كيكون فيها التخفيضات. هنايا كما كتشوفوا هذا فيه 4، يعني غير 3 راه تيدير بهذاك الثمن 25، اما راه 4 بثمن مناسب. هنا نعطيكم واحد الطون الصراحة واعر، هذا لوكوس ديال الخضر الصراحة واعر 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 في المول الحانوت، راه زايد داير 9 دراهم يمكن. وعندكم هاد اكريش ديال البقري داير بحال هذاك الخليع الصراحة واعر مستعملاه، الصراحة راه ما تيخطانيش، داير كان ب 11 درهم راه زادوا فيه ولا يمكن 14 درهم، ولكن كيستاهل. يعني الطون عندكم اللي وريتكم، وهاد اكريش يعني هادو مستعملاهم وكناخذهم. دائما غادي نبقى نسجل معكم هاد الفيديوهات هادو، وغادي نعطيكم المنتوجات اللي فعلا مجربه وبالنسبة للثمن، وكذلك بالنسبة يعني الجودة ديال هذاك المنتوج. هنا هاد ركزت على هاد الزيت الطنجيه الصراحة، من بعد مرة تيتقاد لينا الزيت وتنتلفوا. هنايا دايرين هذا الثمن يعني ديال التخفيض 47، نقولوا يعني نقولوا كاع 50 درهم ماشي مشكل، يطرو مزيانه. هنايا كذلك كاين واحد العروض ديال نهار الخميس، كيكون واحد المنتوجات اللي الصراحة الناس الصراحة تبارك الله كاين اللي كيعرف وكل شيء راه كيجي كياخذ المنتوجات، كتلقاوهم بعض المرات هنا تقريبا تيتسالاو. اغلبية المنتوجات الكبار اللي كيكون فيهم تخفيضات او لا اثمنه مناسبة عند كازيون راه تبارك الله كيطيروا. هذه راه la machine كبيرة الصراحة زوينة. كذلك هاد ال qualité ديال هاد ال couvre-lit اولا هاد يعني هاد ال couette الصراحة الثمن واعر، انا خديته من واحد المتجر كبير معروف ومشهور كبير يعني بواحد الثمن خيالي. هذا الصراحة راه ثمن زوين، شفتو يعني مكتوب فيه كل شيء. هنا كذلك كاينين ديك الماكلة ديال القطيوطات ويعني الكليبات، وهذا الصراحة زوين، هذا الثمن مناسب تقدر تاخذو حتى لو بان لك شي قطيط هكا حدا الباب ولا هذا راه كتعطيه. كذلك كاين هذا ال four يعني زويون الصراحة، الثمن تقريبا 17000 ريال. الصراحة بالنسبة للاثمنه راه كتبقى مناسبة عند كازيون. انا ماشي تنشكر لكم كازيون باش تقداو غير هكاك، حيت انا ما عندي حتى شي منفعه ولا هذا، غير المنفعة انني فعلا كنستافد من هذوك النقط، وكذلك كيكونوا بعض المنتوجات اللي فعلا مناسبين، يعني حتى الثمن ديالهم مناسب. وانا كنلعب على الحبلين، مرة كنمشي واحد المتجر حداه تيكونوا هما مقاربين، كاين هذا وكاين المتجر اخر، كنمشي نشوف ال promotion اللي كاينه تم، تناخذ بعض المنتوجات اللي كنحتاج، وكنجي لهنا كذلك تنشوف بعض المنتوجات اللي كنحتاج وكيكونوا فعلا يعني ناقصين الثمن بحال هكا. هنا غادي نقول لكم خذوا هذيك الكريمة البيضاء ديال الطبخ وما تاخذوش هاد الصفراء. بالنسبة للزبده كتبقى هنايا مناسبة الصراحة، ما عرفتش بشحال كدير على مول الحانوت. هنايا هاد الكريمة الصفراء ديال الطاكوس بلا ما تاخذوها راه باينة، خذوا الكريمة البيضاء l'emballage ديالها في الكحل، راه الصراحة دازت غير ما ركزتش عليها. هنايا شوفوا التمر داير 12 ونص، الصراحة زويون كيلو تقريبا. هنايا بلاصة ديك مرتديلا الدواجن وهذا، انا ما ننصحكمش بهادشي ديال مرتديلا وكاشير، انا كناخذ واحد من واحد ديال الشركة معروفة هي اللي كناخذها من عندهم، يعني كيجيبوها بعض المرات هاد المتاجر. كنت دايرة فيديو عليها شحال هادي، يعني راه مده شي 5 سنين دايرة عليه فيديو. الصراحة داك هو اللي شوية نسبيا كناخذو بعض المرات ماشي دائما. هنايا كما كتشوفوا العروض ديال نهار الخميس ما تفلتوهمش، كيكونوا ماكينة تصبين، كيكونوا الات كبار، كيكونوا يعني بزاف الامور. كما هذا صورته معكم كيكون هو 16 قولوا 17 درهم، راه شفتوه فاش كيردوه 13 ب 14، بعض المرات 11، يعني كل مرة وكيفاش. يعني دائما مرة ندخلوا واخا ما نتقداوش، غير نشوفوا العروض ومنا حجه وزيره كما كنقولوا. هكا كندير انا، كندخل بان لي واحد المنتوج فيه بلاكه صفراء ومحتاجة راه كناخذو، يعني كيكون ناقص الثمن على المتاجر الاخرى، ما كانش يعني ما عندي به غرض، يعني ندخل المتجر اللي حداه. عاوتاني. وهكا تنتقدى بهذه الطريقه، كيعجبني انا نتقدى بهذه الطريقه. اصلا الانسان تيخرج كيتمشى ولا هذا، وفي نفس الوقت يعني كما كنقولوا حجه وزيارة اولا اللي ما شريت نزه، ماشي مشكل. ماشي ضروري غادي نخرجوا يوميا نتقداو، ماشي ضروري يعني ما غاديش نبقاو هكا غير جالسين، ويعني تنحاولوا نخرجوا نبدلوا الجو والانسان يتمشى، وفي نفس الوقت يعني شوف هذا عاوتاني ما تزابيوهش، هذا الصراحة واعر، هاد chocolat noir بهاد الثمن مناسب الصراحه، الثمن مناسب وخذوه. يعني من تلقاو chocolat noir بهذاك الثمن والجودة ديال هذيك الماركة غير خذوه. هنا كنعاود نصور لكم لقطات، وغادي نقول لكم ان شاء الله فيديو اخر. كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم. شوفوا من تبغيو تفرجوا في الشاشة في اليوتيوب ديما نجروها وسعوها كبروها، حيت من كتطلعوها هكا الفوق كتصغر الشاشة وما كيبانش لكم ديك الفيديو مزيان. هنايا هاد صلصه الحارة déjà شاركتها معكم في واحد الفيديو قصير، الصراحة واعر واعر، كيفتح الشهية، فيه واحد المذاق ديال الكمون. عندي واحد الفيديو كذلك ديك الورقة ديال الروز كنت درت بها واحد الفيديو باقي ما حطيتوش، ان شاء الله دابا نحطو. هنا شوفوا الحمص داير قولوا 23 درهم، نتوما شوفوا بشحال كتاخذوه من عند مول الحانوت، وقارنوا الاثمنه. يعني ديما سكرينيو وقارنوا الاثمنه ديال مول الحانوت مع هاد الاثمنه. هنايا الصراحة كان كيجيبوا هاد الزيتون وما بقاوش، هذاك الزيتون بالاعشاب وهذاك كرنيشو، واحد الخيار مخلل الصراحة واعر واعر. الا لقيتوه المرة الجاية غير خذوه، واعر. حتى الزيتون المشرمل هذا واعر. هنايا الطريقة كما شفتوا في واحد la vidéo قصير عندي في اليوتيوب، انني خديت الكنافه، كنت غير دايزه ما هزاش معايا الصرف، فقلت لها بغيت ناخذ كنافه بلا ما نخلص. دخلت ال compte ديالي ديال المسجلة به بالنمره ديال الهاتف ديالي، ولقات واحد المبلغ وقطعات الثمن ديال الكنافه وخديتها وخرجت في حالتي. هنايا غادي نقول لكم كنتمنى فيديوهاتي ينالوا اعجابكم، ما تنساونيش من like partage كذلك الاشتراك فضلا وليس امرا. وفيديوهاتي يعني الا كانوا مملين او لا يعني ماشي مفيدين وهذا كتبوا لي في التعاليق، انا كندير داك الشيء اللي الصراحة كيكون مناسب للناس، حتى انا كنستافد، حتى انا كنبغي نفيد بالمنتوجات اللي كنتقدى او اللي كنجرب. وهنا غادي نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم سالمين لا فاقدين ولا مفقودين، الى فيديو اخر.